انا نجاوبك. هذا قال لي ابديل الجو في رمضان يا خويا كي داير، 14 عام ما صمتش رمضان في المغرب. اروح نقول لك، غادي هذا العام ان شاء الله سيدنا رمضان على الابواب، غادي تهود المغرب وتشوف سيدنا رمضان كيفاش داير الجو دياله في المغرب. يا ما الخيرات وخيرات على العام، الخيرات على العام، يا من الخيرات ربي، يا من البيبان الجوامع على العام، بيبان الجوامع في رمضان. عاود الهضرة قليله، هادشي راني نقول لك على العام. بصح الجو تاع رمضان سبحان الله في المغرب، الجو يا خويا العقل ديالك يحبس يحبس. 14 عام تاكل تاكل وتمتع في البنه، يا من الطواجن، يا من اللحومات، يا من الخيرات ربي في سيدنا رمضان في المغرب. يا خويا انت راك في الالمان، نعرف راك دوكا في الالمان souffrir، راك تضرب غير les pâtes. رمضان جاي راه غتضرب غير les pâtes وهكا غتهود هونك. تهود المغرب تحس روحك راك عايش، تحس بالجو ديال رمضان وتحس بديك البنه نتاع سيدنا رمضان، تحس بديك البنه والماكل على الجهد. يا خويا انا هذا هو الجواب ديالي، الماكل في المغرب ما شاء الله على العام، على العام. هادشي راني نقول لك على العام. بصح الجو نتاع رمضان عقلك يحبس فيه، ما شاء الله. الخيرات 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 في الدروبه، في الحومات، في الطرقان. كي توصل المغرب فين تغمض عينك وتبقى تاكل، تغمض عينك وانت غادي وانت تاكل. الخيرات في المغرب ما شاء الله، الخيرات في المغرب يا خويا في رمضان. راك شفتوا في اوروبا في رمضان حدا sandwich blanche، شوية les pâtes، شوية poulet، شوية كذا، ها راك فطرت. من الاغلبية، من الاغلبية، من الاغلبيه. بصح انت خويا قلت لي 14 عام غادي تهوت تحس بروحك beau gosse. يا اخي هضر شرك، تولي beau gosse، تولي هكا دير، تولي هكا، تولي beau gosse، تحس بالجو نتاع رمضان في المغرب.